دابا كنخلط ليهم الماكلة، يعني غندير ليهم هذا اللي هو ها القمح بوحدو، وهذه التخليطه ديال الدجاج اللي كيبيض حتى هي فيها الصراحة القمح، ولكن ما كثروش، والقمح ضروري. غندير واحد شوية من هذا واحد من هذا. غندير ليه قالك اليد الواحدة لا تصفق لكنها تخلط. هذه النتيجة، خرج لكم الضو باش تشوفوه. يعني هذا وعاد كنعطيو دوك الماكلة ديال الدار، يعني الخضرة داكشي اللي كاين شي حتى هو زوين لهم عطية، والخبز مرة مرة ماشي ديما حيت كيغلظهم، يعني كتكون فيهم الشحمه وما كيبقاوش يبيضوا على حسب ما كيقولوا اصحاب الدجاج، راه غير معدين على الحرفة.